حبيبي يعني كل سنة وانت طيب يا نجم مصر ونجم الوطن العربي، ودايما هضبة كده ودايما منور حياتنا ودايما بتبسطنا. انا دايما يعني انا في اتنين بعشقهم من وانا صغير، عمرو دياب ومحمد محي. حبيبي حبيبي بعشقه. ومؤخرا انا عموما بحب اسمع مزيكا، عموما بحب اسمع مطربين، بس انا عمرو دياب طول عمره كده ليه حالة خاصة بالنسبة لي انا والجيلي عموما يعني. فكل سنة وانت طيب يعني. كل سنة وانت طيب، وانا بجد بجد انا بجد بحبك قوي والله. حبيبي هقول له يوم الثلاث ويوم الاربع ويوم الخميس كل الايام بنحبك، واشكرك جدا لاني انا برج حوت. انت برج الحوت. كل سنة وانت طيب يا حبيبي.